السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنخلي البرتقال الاخضر. ما تستغربوش، هو في الفلاحين هنا بنعمله. ده بيبقى البرتقال الاخضر لما الشجرة تخف الزرع اللي عليها بتوقع شوية من البرتقال وهو صغير كده. انا بنجمعه وعلى قد ما انت عايزة، وتاخديه وتغسليه كويس قوي قوي. ومعايا كمان شوية من الليمون الاخضر. كانت الشجرة برضو بتطلع حوالي 5 6 ليمونات كده فجبتهم معاهم. اغسلهم قوي قوي كويس طبعا عشان التراب، لازم يتغسلوا كويس. وبعدين هشيلهم واحطهم في حلة على البوتاجاز، ارفعهم على النار لحد ما ينسلقوا بالشكل ده. هحطهم لحد ما ينسلقوا، بس انا مش عايزة يدخلوا في السلق قوي، يعني ما اسيبهمش لحد ما ينهروا. لا، انا عايزاهم يا دوبك يتسلقوا، يا دوبك تمسكي الليمونة او البرتقانة كده، يا دوبك تحطي ضفرك فيها كده يدخل، يعني يغرز شوية. تمام بالشكل ده كده بعد ما اتسلق، عشان بس ما ينهريش، يعني ما تزوديش عملية السوا بتاعته عشان ما ينهريش. كده انسلق، لازم نعمله عملية تبريد سريع. فهناخده ونحطه تحت الحنفية، وننزل عليه مية جارية كده من الحنفية لحد ما يبرد تماما عشان يوقف عملية التسوية. تمام بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده كده. هسيب المية نازلة عليه كده لحد ما يبرد تماما، وبعدين هنروح دلق المية اللي في قلب الحلة دي واروح مغيراها واحط عليها مية نضيفة تماما. ماشي، واروح ركناها على جنب بالشكل ده. لازم هسيبها على جنب، وكل شوية هغير عليها المية، يعني ممكن مرتين في اليوم، ممكن 3 مرات على حسب. تمام، يعني وانت داخلة خارجة كده المطبخ تعملي كده لمدة 3 ايام. ده تاني يوم هنزل المية اللي كان بايت فيها، وهنزل عليها مية جارية واغسله تاني، واحط عليه ميه نظيفه تانية واركنه على جنب، واجي اخر النهار اروح عامله نفس الحكايه. تمام، ده عشان يقلل بس من المراره بتاعه الليمون وبتاعه البرتقال. تمام بالشكل ده. هنعمل الخطوه دي 3 ايام، لازم نغير عليهم في اليوم مرتين 3 في اليوم. تمام، هنيجي بقى اليوم التخليل. احنا جهزنا الليمون، صفينا المية اللي عليه، والبرتقال صفينا المية اللي عليها. معايا نص لتر من المية، انا مغلياه سايباه يبرد. معايا معلقتين كبار من الملح الخشن، شويه من الخل، شويه من عصير الليمون، معلقه صغيره من البابريكا، فصين من الثوم، ربع معلقه صغيره من الشطه. لو انا ما بحبش الحاجه حاميه بزياده فحط حاجه بسيطه قوي من الشطه. تمام بالشكل ده. هملى البرطمان بقى وعبيه، هو كده اتملى على الاخر. هعبيه وهروح مجهزه بقى ايه، الميه بالملح. احط كل المكونات دي على الميه بعد ما بردت، واروح مقلباها كويس وادوب بالملح كويس جدا. تمام، هقلب كويس لحد ما الملح يدوب على الاخر بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. لازم الملح يدوب، وهحط فصين من الثوم في قلب البرطمان. تمام بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. هحط عصير ليمون، هحط شويه من الزيت وشويه من الخل على الوش كده. ده الزيت ده عشان يمنع العفون، وبعد كده اروح حاطه الميه، هو كده كده الزيت هيطفو على الوش. هعمل بقى البرطمان بالميه بتاعته، هو كده هو بعد ما اتملى بالشكل ده. هقلب بقى طبعا البرطمان على طول، هدن اقلب فيه بالشكل اللي حضراتكم ده، عشان لو في حاجه ما دابتش تدوب. واروح كافيه على وشه شويه عشان الميه بالملح تنزل، تطلع فوق عند الوش البرطمان بالشكل ده. سيبه حوالي ربع ساعه كده ولا حاجه، وكل يوم اقلبه قلبه كده وارجعه تاني زي ما كان. تمام، لو كنتوا وصلت معايا بقى معايا كده، يا ريت ما تنسونيش في اللايك والاشتراك، والى اللقاء في فيديو جديد.